السلام عليكم، اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله وانتم كتشاهدوا هذا لا فيديو. ان شاء الله اليوم غنقدم معكم واحد الكيك ساهل ماهل، كيجي زويون وتوجدوه في دقائق، وحتى واحد لي بانكيك. غير بقاو معايا وما تمشيو فين، وان شاء الله غادي نخرجكم معايا. خارجه واحد الخريجه انا وصحباتي. قلت علاش لا ما نشاركش معاكم. وغادي نبداو بسم الله على بركه الله. غادي نشارك معكم بعدا هاد الكيكه هي الاولى. عندنا فيها 4 البيضات، عندنا فيها راه بعبر العنبه. هذوك الكيسان بحال يعني العبر ديالهم بحال العبر ديال العنبه. كاس نتاع سنيده وكاس ديال الزيت، وعندنا تما الفواكه الجافه، يعني كتبقى اختياري، الا بغيتو ديروها ما بغيتوش ديروها ما ديروهاش. وعندنا واحد دانون او واحد ياغورت، يعني على حسب اللي متوفر عندكم. انا هذاك اللي كان عندي في الثلاجه، داك بيرلي هو اللي درته. وجوج خمارات حمر من فئه 8 غرام، وواحد واحد فاني. هنا راه البنات ما عرفتش ما تصورش معايا الفيديو فاش درت السكر والبيض، ضربتهم مزيان غير بيديا، غير بالخلاط اليدوي ضربتهم مزيان بيديا، وضفت عليهم داك سكر فاني، وضفت عليهم دابا الزيت كيف ما كتشاهدوا. بالنسبه للزيت البنات كان يعني من الافضل انكم الا كنتو غديروا بحال الكركاع وقوقا واللوز، هادو كاملين فيهم ميدمين، من الاحسن قلوا الزيت، حيت جاتني ميدمه الصراحه غادي نقولها لكم. جاتني بحال مزيته. راه عندي هنا قوقا ومطحون كان ديجا عندي، قلت علاش لا ما نديروش، هي كتجي زوينه وصحيه هاد الكيكه بزاف. فيها زعما كاع الفواكه الجافه، الا كانوا وليداتكم ما كياكلوش ولا ياكلوها لكم في هاد الكيكه هادي. غير هو نقصوا الزيت ما ديروش كاع بحال ديروا غير نص كاس نتاع الزيت، راه كافي، حيت كلشي هادشي ميدم. هكا باش جاتني ميدمه انا ما عجبتنيش، هي ما عجبتنيش غير حيت ميدمه، ولكن جات طالعه زوينه. المهم هنا كيما كتشاهدوا خديت داك الغريبيله، درت فيها شويه ديال الدقيق باش ما يهودوش معايا هاد الفواكه هاد الجافه كاملين. بحال كنغلفوهم بداك الدقيق باش ما كيهودوش. صافي. انا كيف كتعرفوا ديما في جميع الكيكات نتاعي كنخلي الخميره هي الاخره نتاع الحلويات. صافي كنخليها هي الاخره كنديرها، وما كنشعلش الفرن على الكيكه ديالي حتى كندخلها باش كيجي عالي، حتى كندخلها الفرن عاد كنشعل عليها الفرن وكنقص عليه حتى كطلع على خطرها. المهم درت هاد الكيكه هادي ودابا الحال سخون والجو زويون برا. في العشيه ملي كيتبرد الحال كيكون الجو زويون. كنا غادي نجمعوا الصراحه عند واحد صاحبتي، كانت قالت لينا اجيو عندي زعما نمشيو عندها للدار. صافي واقترحنا عليها علاش لا من نخرجوش على برا، حسن برا والبروده حسن، والوليدات يلعبوا حسن من الدار اختي ملينا منها. ديما الدار الانسان يخرج واخا غير على بريد اتاي ولا على عصير ولا وفوجو ونجمعوا ونجلسوا في الهواء طلق. يا اختي ماشي ضروري نبقاو غير في الدار، ماشي ضروري نديروا شي حاجه واو. ايوا نكمل معكم الكيكه يا لاله. انا درتها في هذا المول الطويل، دهنته بالزبده. من بعد ما دهنته بالزبده ورشيته بالدقيق. بامكانكم ديروها في مول داير ولا اللي بغيتو، في اي مول متوفر عندكم بطبيعه الحال. غير هو هاد الفواكه هذه راه هودت لي شويه، الفواكه الجافه. علاش هودت لي؟ حيتاش خففت الدقيق، قالتها لي صاحبتي. خففت العجينه، ماشي الدقيق، العجينه الخليط خففته. كان عليا نزيد نتقلو شي شويه. المهم الدقيق كيبقى على حسب الخليط. غير هو ملي يكونوا هاد ولكن من الداخل راه غنقطع معكم. من بعد ما غنقطعها غتشوفوا، يعني ما هودوش كاملين، يعني بقاو المهم انا غادي نقطعها، غادي تشوفوها. المهم هنا من بعد ما طابت لي خرجتها ودرت لها عسيله. داك العسل درتو في الاول جاني جامد، درتو في الميكرو اوند. صافي خفف شويه هكذا باش يلصق لينا. عندكم لاباج ولا مربى ولا اللي كان. صافي غادي نرشوا بهاد الرقائق اللوز حتى هما كانوا عندي في الثلاجه. اللي عندكم ديروه، عندكم كوك، عندكم قاوقاو، المهم اي حاجه بقات لكم بغيتو ديروها سامبل ديروها، ما ديروش كاع فيها هاد الفواكه، راه هي كتجي زوينه الصراحه بزاف. صافي هذه هي راه كتجي زوينه، جات مفشفشه خفيفه، ولكن شويه دايز فيها الزيت. شتي هما الفواكه راه ما هودوش حيت كنت غلفتهم بالدقيق. ولكن الفوق هذوك اللي هودوا لي من الفوق، هادوك علاش هودو؟ حيتاش الخليط خفيف، كان عليا نزيد نقصها شي شويه. بقاو معايا غنحضر معكم واحد البانكيك. غادي نبدا معكم المكونات على بركه الله. عندنا هنا كاس ديال الحليب ديال كلشي بعباره العنبه بطبيعه الحال. كاس نتاع الحليب كما كتشوفوا مملوء، ناقص غير شي شويه. وكاس نتاع الدقيق وشويه ماشي نص، الثلث نتاعو كاس والثلث ما كاملش النص
ديال الدقيق. البنات هاد المكونات خصكم تضبطوها باش كيجي ناجح 100%، ما كيجيش مدقص وكيجي غزال، كيجي زوين. وعندنا خماره نتاع الحلويات من فئه 8 غرام، وواحد الفاني، وبيضه بحراره المطبخ، ومعلقه نتاع الزبده اللي غادي ندوبها في الميكرو اوند. يمكنكم تذوبوها غير في مقيله ولا شي حاجه. صافي وغادي نبدا على بركه الله. المكونات هادو هما ذكرتهم معكم. وسكر سنيده حتى هو ربع، ما كاملش النص، وبامكانكم ديروا حتى هو على حسب الذوق. صافي غادي نبدا. اول حاجه غادي ندوب الزبده، وغادي نخلط المكونات كاملين هنايا الجافه، وعاد غادي نضيف عليها هاد السوائل. غادي نبدا بسم الله على بركه الله. هنا راه عندي الدقيق ديجا مغربل، غادي نضيف هاد النواشف كاملين والسكر، ونضيف الخميره. المهم هاد النواشف كاملين غادي نضيفهم، وحتى الفانيلا. هاهي الزبده من بعد ما درتها في الميكرو اوند. من الاحسن تكون زبده حيوانيه. نخلط هاد النواشف مع هاد الزبده. صافي غادي نضيف البيضه، وغادي نضيف واحد القبيصه نتاع الملحه، غير شويه المليحه، وغنضيف الحليب تدريجيا، وغادي نحرك كلشي كما كتشاهدوا. الا بغيتو تسهلوا عليكم الخدمه بامكانكم ديروه في الخلاط الكهربائي. صافي غادي نحاول نضرب هادشي كامل حتى ما يبقاوش هاد الكرات هادي. كيجي ناجح 100% وكيوجد في دقائق. هذا هو القوام ديالو. صافي ملي ما كيبقاش مكتل عندنا دوك الكريات صافي غادي نخليوه يرتاح واحد 10 دقائق، وعاد غادي نطيبوه. ومن بعد ما دازت واحد 10 دقائق جيت هنا باش كنطيبو. من بعد ما سخنت المقله، انا عندي هنايا هذه ديال 7 وجوه، يمكنكم ديروا غير العاديه، المقله العاديه اللي كنديروها. صافي هنايا كما كتشاهدوا راه هو كينزل بوحديتو، كنديرو ملي كنحطو فوق البوطه راه كينزل بوحديتو. صافي كنبقى نقلبو غير كنحطو من با واحد ما كاملاش 2 دقائق، يلاه كتحطيه على البوطه راه كيتحمر في الساعه. ما تغفلوش عليه باش ما يهداش، زعما باش ما يتحرق ليكمش، وباش يطلع غير يلاه يشم شويه العافيه. واحد 2 دقائق نقول لكم 5 دقائق. صافي غادي تقلبوه باش كيجي مفشفش. صافي غادي نكمل الكميه ديالي بهذه الطريقه هذه. غادي نعاود معكم وحده. صافي هاني وريت لكم. صافي غادي نعاود معكم نفس الطريقه. صافي المهم غادي نستمر حتى غادي نطيبو كامل. وبامكانكم هنايا ديروه باش ما بغيتو، يعني دهنوه باش ما بغيتو، او تخليوه كيف ما زعما غير هكا. راه في الكفايه انكم تاكلوه غير هكذا، راه كيجي زوين مع اتاي ولا عصير ولا المهم انا كندير واحد صوص الشوكولا كتجيني معاه الصراحه سهله بحال داك الكرناج. غير الحليب هاني وريتو لكم، غير الحليب كندير الحليب والشوكولات. كان عندي الشوكولات العادي كنديرو معاه صافي به باش زعما كنديرو. انا وجدت هنايا القريعه، وهي الكيكه ديالي لويتها في السلوفان، وكنت درت لي كريب ما شاركتهمش معكم، حد ديجا مشاركاهم معكم، ما كاين لاش عاوتاني نعاود نشاركهم معكم.
صافي هنا وجدت كلشي في السلوفان، باقي لي وجدت ديك القريعه زعما داك الشكلاط اللي قلت لكم درتو غير في الميكرو اوند ودرتو تما باش ما يتهرقليش ولا. ايوا حنايا لالا مشينا خرجنا في الخريجه خرجنا في الخريجه في الطبيعه. ايوا بدلنا الجو كيف ما كتشوفوا، كل وحده من صحاباتي فشنو جابت. ايوا كانت خريجه زوينه. والبنات شوفوا شتي هاد بسطيله الكدابيه نسميها، درتهم صح عرفتي غزالين بحال كتاكلوا بسطيله نيشان هذوك بالسميده الرقيقه. وقلت لها ضروري غتعطيني لا روسيت وغادي نجربهم معاكم. عرفتي كيجيو خطيرين. عرفتي كليت تما جوج واللي بقى عرفتي منين الاخر جبتو معايا للدار بهم تعشيت والله حتى غزالين بحال البسطيله نيشان. كتاكلوا البسطيله دايرهم بالدجاج. المهم دابا ناخذ عليها المقادير وغادي نشاركهم معاكم. والبسبوسه حاضره ناضره، راه فينا البسبوسه، راه كنت ديجا دقتها عندها باش شاركتها معاكم. وها هي البسطيله الكتابيه شوفوا البنات معمره من الداخل هاتي كيجيو غزالين بسطيله نيشان. وقالت لي ما فيهمش زعما تماره ولا فيهم شي. المهم دابا نشاركهم معاكم ضروري حيت شي حاجه كتعجبني ضروري غنشاركها معاكم. ايوا صافي المهم تجمعنا وضحكنا وتشوفنا. وهذا كاس ديال اتاي بالنعناع ونتمنى الفيديو يعجبكم. قلت علاش لا ما نشاركش معاكم، خارجين علاش لا ما نشاركش معاكم. ايوا صافي نتلاقاو ان شاء الله البنات فيديو جاي ان شاء الله. ما تنساونيش من اللايك والبارطاج، ولا عجبكم الفيديو بشي تعليق. ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. هي البسبوسه كتجي مفشفشه وزوينه، راه عرفتي درتها الفيديو الاول والفيديو الثاني وهذا هو الفيديو الثالث. غير اختي اللي ما بغيتوش تجربوها راه كتجي غزاله. ايوا يلا نتلاقاو في فيديو جاي. باي باي.